نصائح يحتاجها كل واحد منا. نحن لا نملك تغيير الماضي ولا رسم المستقبل، فلماذا نقتل أنفسنا بالحسرة على شيء لا نستطيع تغييره؟ الحياة قصيرة وأهدافها كثيرة، فانظر إلى السحاب ولا تنظر إلى التراب. إذا ضاقت بك الدروب فعليك بعلام الغيوب، وقل الحمد لله على كل شيء. فسفينة التايتانيك بناها أفضل خبراء السفن، وسفينة نوح بنيت من دون أي خبرة. الأولى غرقت والثانية حملت البشرية، والباقي عندكم.